حرري ميديا نتورك أمة تبع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خنجا يجاسنا مشازال خبوت تايبه زالله سلامة سنا يبردخو كلانا كندا بات تورنتو مغالبي ساتي بكوت يام كلتي واقرا يقرب لخزال حرري ميديا نتورك مهريرانتا ديسمبر ساسا كويا سراسوت ميلادي خبرو زتواقرنا ليخاج تابوا كتبتبه محمد حاجليوا نادور تسجيل به فادل بولينتنا. ورسجي أخبار غازبار قداي حوازي وسيلة كيز أخبار بمتكيرح يتخيشال قانون المقدر زوبي حرري حسني ميري مسامت كرات خانة بيو يندي غاز حترالي أخاء زوم حل يالترخب اليوم كوماندر عبد الناصر محمدو زوكات اللوي بوليس أكبوراج بي إلى أخاء زوم أحد مجام التنسام نبتلي أو انتنا باياج حراري حسني بين جريمة شوس سيولي أو زخانونت يومي حركة زيو يكيبال حراري زقح متراخبتي ايجنسي ايرواياج بي تويرارا الادم بتو يدرمج جوجل والداتو كلفاتو موقت ايقلو خنجا يجاسنا حرري حسني رئيس ابو اوردين بدري لوي بي حرري ميديا نتورك بح زاجو قلحتي بي ينك يزال قام بي قاماج بح قانون لعينتو ينك زال بي حركة متيقل زو وازوك السوزو يليت بيزال سياسة ومقارد ما إني حرريات لي درك إحدنتو مسيبة تاريخية قدادوت سينا مخنزو دقوس بي عدقسو ميديا أمت لي إن وأزن مخنما حق بزتري جذبي مدلق زالبانتهم أتحساسبو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي حرري حسني خنجا ابو رئيس اوردين بدري حرري ميديا لي لوي بيم حرري ميديا نتورك لي سؤال وجواب موش لي وقتها صاخو مستقوما رادي مهنا خو بقديم بي اللهم بغن كلانا كدا سلتخو هم بيلا من بدي تشوف. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلت أزاد بي مرحبا شكرا رئيس خنجا اوردين بدري. هلو بي وقتيه كنت ينكسر بي سياسة بي موقع حل بي حرية تلوزا خو بوعاج خو تلوزا خلو خلقر برا بحرب زادكيه موقع حل بي وقتيه كنت تلوزا خو بي قلب لنا بلو قدر مزا الله مدن ميقل تاين درجة بي يي برنامج وتأبزاشو حراريات لوا أزوكسوم حراري ميديا نتورك بيزالوك أمات لمن لما جنبايتي خشاخ كل زمان نقازان كتا أخوكتي بي بعد كف درجة بهم خانة جرا حسن درجة بي ريفورم مشابه يعني ترخبانة كيم حسن زنا جرا في النسام يا حسن زنا بهم بعد كف لزار ريفورم زي خشوا خانة جرام دي دقوات دينا سود دقوات نبرحل حسن زنام بعزنا في بعزنا توبيا دي زال بعد كف امتياز بي حري مخنما بليس مخنما ماليت على ذن فرق لبايتي حسن بزار ريفورميات دينا سو إفكت حلا أزال بايت حسن درجة بين ريفورم دراجاتو نليك دراجاتو تيجا المحلو قبول زينيت كمالي كوتس رأي بي زيقال بي إيكوت بي ساق زالام ساق زوبي تاخ زالام تاخ زوبي داي بي جوز نوچيكوت كل حراري لم تلحبتي كلا هوسيو خنجا رئيس أوردين أكوكاهو أقل زان نبي خمتياج حلو بي فيزبك كريتيكال خمتياج بنتزالنيو يزان نبي خمتياج وأكزو يموك أما مريمة اتخيشال يستبه لكن يدير جرجارة بعض استبين بعد دقات بزال وصاي استبين يدير جرجارة مش حل بنجرا وقت زو خانتا هي جرجارة ناكل لنا خمتياجهم فاينانشال يكون لفركال يكون لفركال ميديا يكون لفركال إيكوست يكون لفركال
anything support motion فركي بازانا وقبل support motion فركانا بايتينتا لكن approach نبات تقالي approach ندمون بي constructive تاوغبي positive approach بي تنكياتو مورا أزوكسون لكن أورشياتو ملحدنا زيك إنكوت موشا يتكبن حال بايتينتا إجازنا ملو تشوكتيزو حراري ميديا نيتورك كلي كتب يا شاما يسورة خزانت لأحد كلبو عليه كذا أخذتني داي حوازية ترى أوت وسيلة فيسبوك بي اسم البلد كذب زيتري غزا أخبارات تح بايتزيو يتقوف بابي حل فيسبوك بما الناس يزي تتاوكو كر حوازاج حراري أمتو متبراجلي غاز بزالونت حراري ميديا نيتورك يكيم موشالي فركا لويبيم أخذتني جوغولستو بيتر خبزال تركيا زيهجا سوغارو ما الناس يزل تتاوكو كر حوازاج سبرو ما مبو أزيو يتزال ور يترخب بحل ورزو فيسبوك بيتشح بايتي زو تخيط لما حراري أمت بي متبراجة مترخبزو سبب بي يكين موشلي جيبتنا يي وقت بي تركي محمد علي قارلي ورديانت بي دل جزال جيسي ماج محمد وزت حبرنيوسا لساتينا قرقابوت حقيقة بي زرو حقا كيزينتا بايتي بي أردئنا إهري داي حوازو يي أين حراري أمتو أمنتي متكيبت هدف زاشو كر حوازاج يسرق وزال كذبة متكيرح يميشال بايتي بي حراري ميديا نيتورك لوخزونتا حراري حسني بوأوتس أبو سلطة كل وقت بي ميغل حسني زوبي قانون لعينت قيمة مكبت زوبي تيكبزال ميري ومسامت الفرخم بايا أبو سلطة زوهيغاي مسؤول جيسي خالد عبدي حكومة سلام وأمني ومسيبة فركازال ميري وزسامة سأنتا بايوما يوم موشالي لكن حكومة ميغل قانون لعينتو متقدر ينبري بازالنتو بيان آشو جيسي خالد أزوك أتخيط الأمام هوجي أمت نفسي بي نسامتانا زاني ومزيكوراني وميريو إلى خأبي بقلة ب 40% إجيزو متي مسامة زفركونات حراري ميديا نيتورك اللي أردأو لينت بحسني زو أمني مليحم زو تغيت لما قانون دار تجاريات مزقاقة حزيو زي إيشارو جيسي خالد قانونية تجارات لي حكومة لي تيكبا يزال ميري كفالوت زي مهروكوت حين كفتي مخنزيوم كيكالو يي أساس بين كل وقت بميقل حسني زو بي قانون لعينات كيما مكبات سو سبب بي يتيكب ميري مسامت الفرخوم بايو ميري أحد بعد نيروت لي قدير فايدة زالانت زي قالتو جيسي خالد يلي بايتي حكومة قانون لعينتو متقدر لي فتن مجة منسع واجب زون تبايو حلف زي وحراج حراري حسني بي قانون دار تجارة إمالمانا مزايز زوبي ميري كفالة داي حوازاج حكومة لي كفلوزال ميري مسامت المفرق زيو مزاحرة موطع بي زي قال زيو زسي مؤونت يتكيتبال حلف زي وحراج حراري آسيما بي يترئزال يندي غاز هترا داي حوازو قلنا قيسي هرزا شيونت يتكيتبال يأساس بين حسني زو مواصلات خدمة يليه مكوت سبب خانا يندي غاز مقدح لي ينساد الوقت و داي حوازي و اقتصادي چنكي يتخيط لي بي حل يندي غاز يسامباز المركزات بي ايروم زايو بنزين لكن مركز زوبي كاتي موخب لتغشقر لحين بمرخب بيتفرق زالنت وافقوتاج يزقاح قبي حلو حراري ميديا زتحزبي وكوت قانون دار اوغبي السامزال يندي زال غاز حسني زوبي مزايا زوينتا حكومة زال باباد بي يكوزال قانون دار تجارة مزقاقح زو قانون المتقدر زو يارال حكومة حسني زوبي قانون يدار زال إشوتاچو متخاطر لي جيش لي يلوزال التانوا فتن بي حلي طب موشا واجب زو زيتالي تليس الخانة بي كم إشوت مبوعة حلبة بايتي بي حراري ميديا نيتورك قبا تيزو يكانال كوماندر عبد الناصر محمد أحد سبب بلاي ما حد زيو حراري مخنزي متبي سوت لوي بوليس أقبوراج دايوت بي زوقت يونت حلوف زايساتي أخبار زينا بي مقرب زينا يتكيتال يخنمام كوماندر عبد الناصر محمد متوقت زيو بي حرار زيت ألفيو حرر و فتيس درماج
يلوي تاخج قانون لي يقربو بايتبي حرري حسني رئيس جيسي أوردين بدري بح هرجوا مرجي موشزيوم يتاوكال يوتخي تلما رئيس أوردين بدري كوماندر عبد الناصر زوقتيو لوي تاخاچو قانون لي نقربيما تحباري ناشي هنا بايتبي أحدي مبو أزيو قرى أيامات بيكد كتبت زنانتا يعني مام لكن رئيس أوردين زبو أحديو يكملو لي متاوا ملو إنزوبي يلو يتاغاتو زغارة ديوزو إلوم أوركسوم يكانون دام سيزيتايو لو يتاغاج ياشو بيزال متفرارا وزاك سببي كوميشن زو لاك إماروتاج كوماندر عبد الناصر كوت متوقت نسيب أي وافقنا فرتبي ديلا غازيبو أونتم تتاوكا مخنا زوبيم حراري حسني بي قلبي ملو بي حكومة حل بايتلي يحنقال يلي بايتيم فدرالية حكومة يحاجبي فتن حلي على شلي وقل يوافق إلي فركاز الخسارة وقدافة تاريخي سينا مزرع زو زي كيرينتا إثيوبيا بي زيديجا نيوتلي أو انتنا باي كيرو مسؤولاج حراري حسني بي جريمة يشوسيولي أو مخنزيو يرزل قانون دامسي مهرزيو يكيبال تحساس الزراعتين كويا أسراعد ميلادي يكيرو مسؤولاج من جوا برتزي وبح أمير نور ورد متحدادر بيروزو دلاجياتو دي سدد يوم بيروزو تخبز قفلونت زير خبنيو معلومات يكنال بيروزو مقفل لي دلاجا زد كاننو بو سبب زاهل بعد أخا إلى خايت تاوك مام إساعد استمدج يردو ذا الكتبة أورمو ديمقراطيك بارتي إماروتاج إمران وافر مبلاي حملي إمارات إمران متبه دلاجياش لي من كتبزو ما هي يتكفلال يلزل سبب بمخنزوم يتيم ديبي يترخبال مخنزوبين جمعة حساس سرازحتين ملو أيام أمير نور ورد متحدة درتبه أحد أين دلاجة زلت دلاجانتهم حراري ميديا نتورك زيبورديو معلومات يكنال يكوريات يبي قدلم أمير نور ورداو يكدنت بي متحدة درزلبا أورومونتا إناتو جيسو يتحدة درنامل بايتبه ربشة موشبه بجيه غير دلاجة زيت دلقت موشزيوم متكتبال يبدي بقى بين محدزيو حراري زيتيو وردزو دلاجياج متوقت بيروزي بمسدد لمدخانا يقول لك لاشو جريمة زيولي زت حبريو قانون أتكيه ركام إلوم يلي بايتيم الله زيفر لي أرضي زجاهن تاوا قلبي زي مرتيوا خشون زيو حف كلايو زي خشو بيرو يتقوف لما دلاجا يتقنالو مانتا يستان يزال زيت مساسة الأخبار بين تحساس السراسوت كويا السراحة ميلادي حراري حسني شرطي بزالو كيروياج حراري زجاح مترقبتي ايجنسي ورقبياج بيروزيو بسددوما ميديا زوم مقوفل بي شيش تساء بزايد دلاجا يكانيكوت موشزيوم زبوردينا أخبار يردال ميديا زو رقبي بلما زل عدنا ليو أيام بي من لا ترخبان بايتي بي ميديا زو تاخبات قوفلو ميديا زو مسؤول جيسي خالد ألوان وكم متوق أسبهر ميديا زو دلاجا يجلي كتلة زفركانتهم حراري ميديا نتورك مدزو بي زرخبيو معلومات يكنال على دنبتو يدرمج تويا زي شرطي بزغانيو جوجل ولداتو كلفاتو موقت ايغالو ايامات بيقد لك على دنبتويا درمج سبب يخوني لزي فرق جنسي اتغافروتو سبب كتبي متنافع بي جوجل ولداتش من كتبيزو اتغافروسو بي يماجون حال يلزل إناد بي كوت بجاج اشناحنياتو جوجل ولدي مخنزي متبي وقتيو دي فوقتاك ما بين بي عبد الفتاح بجاج الشاحني زخانسا قلادم بتويا مديجلي من رخصة ستيخ بايتي بي برتوا برتي بي جليبزو سبروما بجاج زوم سبابروبو جليبزو سبرا جيسي عبد الفتاح أخا وقتي بي حكيم غاربي منيت بزالنتم تتاوكا أزوكسو ريسكي زو مفاجالي بجاج زو بح زيتوكتا جوغل والدي بينيام يلوزالينتا بجاج زوم برت بمسبابر بي كوسي يزاتوهم فايدة بي كاتي عشبيو يكرادم بدرماج يفرو زليليو يشوتسيو يمتي بالكاننا موا كرادم بشرتي بيت رخبزل أبو كرم مدرسة منشا
برتوا سيف ملحد بي مدرسة زوبي لم ديزالو جوجل والداتو ملحوما مدرسة زوستو بي زوقت عيونتهم حراري ميديا نتورك زيبورو ديو معلومات يكنال جوجل والداتش متوقت يوزي سماو حرار جيت ألفي جوجل وشرتي زي بزالو درماج مسامت بأحد أي حد جيرون زلترا عدنا تبي حق زيو مكفلة كم كلادم با يتماجو مام شرتي زو بيت رغبزال متخاطرتي أجروجا أو انت مكلاكياج تاخبي زرقا قبولنتم موقلي تفركا حراري حسني بي محدو متبالع لي وربشة وزوك الصوم فتنة عفموش لي محلك زيت كفليو قامتش عاصمة زيبي حركة ياشو بزالونتم موقلي تفركا يزي جي حرق خلاف أخاء زو بحسابهم زل بردا استا قانون لأينتو متقيدر زل فركا على الحكومة يمرز القانونو يتقيدري بوليس كوميشن بلاي كرسيزو يموكي بي اترخبال هي سبب بين يتقيدر نزل حراري أمت لأي بي برد بابزال دختي وازلاتهم يوميا كل زايدة مديجزو اترخبال وجل زالنا خبروا يبي انتلنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Harari Media Network Ummat Taba